واليوم جاي ناكل تحدي نار وهو خطير كتير، وهو عبارة عن رح ناكل ليمون وبدون ما نتحمض ابدا، واللي بيسبق اول رح ياخذ مصاري، ولكن حنحط له الكثير من الملح كثير ومن الفلفل الحار. هلا رح نحط له ملح كثير كثير اللي ولا خالد. اوكي حاز الكثير، حاز هحط الكثير من الفلفل الحار. في مرة بعد. خلاص أنا ما بدي. حاز حط لك ملح كمان. لا. وهلا رح نبلش الفيديو. اوكي هي $40. 1 2